السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا كما كتشوفوا معايا في الفيديو ديالي ديال اليوم في العروبية، جيت عند الوالدة ديالي. ايوا هنايا وصلنا، عرفتي وصلنا عيينا، لقينا نيت امي دايرة لنا الغدا، صافي تغدينا ما صورتش معكم. ايوا ونعسنا انا وبنتي، ضربتنا الفيقه مع جوايه العصر هكاك. صافي قلت غادي نوض نجمع هاد الشيء لامي، نجمع ليها الروينه وداكشي. ايوا نمشيو عندها، راهي كتسرح الخرفان، خرجت البهايم كتسرحهم. ايوا صافي وهنا كنوريكم الروينه، غير جينا رميت الحوايج، رميت كلشي. صافي تنجي هنا تلقى راحتي بزاف وتيجيني واحد النعاس ما نقول لكمش. صافي والله عرفتي كنوصل صافي تنبغي غير النعاس. ومع هاد الجو ديال العروبية تتسمعي داك العصافير تيغوتو وداك الشيء وهذا، تيجيك واحد النعاس زوين والله العظيم. ايوا خوتي نتوما كتشوفوا هنا بديت كنصايب المخاد، داكشي على قد الحال، بينجات ديال امي على قد الحال، المخاد كلشي متواضع. ايوا صافي هنايا قلت خليني معايا، راكم عارفين وحدانية ما كاينش معاها حتى شي حد اللي غادي يجمع ليها، ومع الشقة ديال الزنقة وديال الداخل تيغلبها شوية الحال، وكتعيا كتدي البهايم مع الصباح وتردهم عاوتاني في العشية كتعيا. ايوا صافي هنايا بديت غير كنطرف صراحة، واخا هي بوحديتها ما كتوسخش، يعني كلشي نقي. غير منين جينا ربجنا كلشي، ربجناه هنا كانت ناعسه هي وولدي. صافي منين ناضوا ومشاو داو البهايم، وانا بقيت ناعسه انا وبنتي هنايا في هادي راه البيت ديال الوالد الله يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار. كان كينعس فيها، وانا منين كنجي صافي تنعس فيها انا، كنلقى فيها راحتي. ايوا الله يرحمه في هذا النهار يا ربي. ايوا صافي انا بديت كندوز الشطابه، ندوز عليها الشطابه ونجمع داك الكرفي وداكشي، ونخرج عاوتاني نجمع السطوان الاخر. البيت عندنا بيت في بيت. ايوا هذا ما كان، هذا هو البني د العروبية عندنا، راه مسقفين غير بالقصدير، ماشي الضاله ولا شي حاجة، غير قصدير. واخا هكاك زوين، عرفتي في الشتا كيجي النعاس فيه، كيجي مع داك الشتا كطيح على القصدير وداكشي، كيجي الجو يا سلام. هنايا كما كتشوفوا راني جمعت هذيك البيت جات ولا مقاده. هنايا عاوتاني جمعت هذا البيت، هذه حتى هي كما كتشوفوا. وصافي غير طرفت هذاك الشيء، حيدت ديك الروينه حيدتها. ايوا هذا ما كان. هنايا طويت دوك الملايات باش كنا نتغطاو وكنفرشوا. صافي وخرجت عاوتاني لهاد المراح. هنايا راه دايرة الوالدة الضو غير بال batterie، عندها الطاقة ما كاينش الضو، ما مدخلاش الضو. ايوا صافي وهنايا بديت غنجمع عاوتاني هاد المراح هذا، ونجمع الكوزينة نطرفها ليها حتى هي، نحيد غير ديك الروينه اللي تما والماعن اللي موسخين نحيدهم. ايوا صافي هنا كما كتشوفوا هاد البلايصه هادي طرفتها حتى هي وشطبتها، ودرت ديك الطابله تما الوسط. صافي هنا ندوز للكوزينه نجمع ليها دوك الماعن وداكشي كما تشوفوا معايا. ايوا صافي هنايا نمسح ليها، حيدت غير هاد الماعن اللي كاينين هنا في الماعن اللي كاينين هنا في الباب، حيدتهم، حيدت دوك الماعن اللي محطوطين فوق داك ال potager. ايوا صافي وغادي ندوز عليه واحد المسيحه خفيفة. صافي ونا ديك اللهايه تاع بنتي والفردي، قالك جابوا معاه ولدي بغا باش يقتل قالك الحيوانات. ايوا صافي هنا بديت كنمسح هذيك الطويبله، هذاك غير طابله ودايرها امي بحال شكل potager. صافي ومغلفاها بالميكا باش ما يرشى ليهاش داك العود، مغلفاها بالميكا. ايوا كما كتشوفوا اخوتي وتبعوني وما تنساوش تدعموني، like واشتراك، اللي ما اشتركش عندي في القناة يشترك، وكثروا لي اخوتي من الكومونتيرات ولايكات، الله يسهل عليكم ويجازيكم بخير. وصافي هنايا كما كتشوفوا هذا الباب بنتي راهي لبست ليها وبدلت ليها وحطيتها كتفرج في الحمام كينزلوا وكتشوف فيهم. وصافي انا شطبت غير هاد الجهة اللي مواليه الباب، صراحة ما شطبتش الجهة الاخرى حيت كاين الربيع تما كتحيدو امي بالمنجل وما بغيتش نخسروا ليها بالوسخ. وصافي هنايا انا جيت جلست على الخرفان، انا وولدي قابلتهم ليها، هي مشات طلعت قالت لك غنمشي نطلع ندير لكم واحد البريق ديال القهوة، قلت ليها صافي. وهنا بقيت مقابله انا النعيجات، صراحة واحد الجو غزال مع الشجر ومع هاد الغربي هذا، وواحد الجو يا سلام والله العظيم. ايوا كما كتشوفوا الطبيعة يا خوتي. ايوا صافي، هنايا الوالدة جابت لينا طرموز ديال القهوة وجابت لينا معها الخبز ديال الدار وشوية الزيتون والزيت البلدية، دارتهم في داك الطويجين وصافي. وجابت معها بنتي هزاتها في الدار. ايوا كما كتشوفوا هنايا الخرفان كيرعاو وحنا جالسين نشربوا كاس ديال القهوة. ايوا انا الوالدة باش كتكب ليا، الله يكب ليها الخير في الخير ان شاء الله يا ربي، والله يخلي ليها صحيحتها. وشكرا لكم والله يخلي لكم مواتكم وبسلامه عليكم.